طفلة تفارق الحياة، وبعد ما فارقت الحياة اخذوها للمغيسل حتى يغسلوها ويكفنوها ويدفنوها، ولكن هاي الطفلة ترجع للحياة على دكة المغيسل. تعالوا خلينا نسمع القصة من الحاج ابو رياض، لان هو اكتشف انه الطفلة المتوفية ترجع الحياة الها. جابوا له طفلة متوفية ملفوفة ببطانية وما ادري شنو، المهم جابوا لي حطوها على الدكة. ففتحت البنية، خلعت ملابسها، طلعتها، خليتها على الدكة ميتة خشبة. فعليه استعملت التنظيف ماي الحار، وبديت يمنى ويسرى اشغل الماي وانظف بجسمها. تحركت رجلها اليمنى، فانشغلت بس بالحركة، تركت الماي، ركزت بأنه جاي تتحرك الرجل.